عليكم شباب. في الفيديو اللي فات حكينا على حكاية ضحى العريبي وكانيت وعلى الكوارث اللي عملوه. في الفيديو هذا باش نحكيو على كارثة منتصرة في الإعلام التونسي وحتى في الأسواق نتاعنا. وما تنساوش like و share و subscribe. وقبل ما ندخل في صلب الموضوع، بربي رسالة للبرامج التسويقية اللي في الإعلام التونسي: علاش ما يحلالكم بث الاشهارات نتاعكم كان كي تليفون يشارج ونجي نتفرج على التلفزيون؟ بربي فسروا لي علاش، خاطر حتى كان نعرف شنو هي الحكايه. لا، والمشكلة مش غادي، المشكلة الاشهارات هذوكم طوال وزيد ما يعديوهمش في قناة واحده، معناها عادي نقلب MBC 3 نلقى طلع شو اسمه يبيع في مروحه، لا وزيد يقنعك بالسيف باش تشريها المروحه. ومرة من المرات ايست، c'est bon، قلت علاش ما نعطيهمش فرصه، وبقيت نتفرج. كالعادة نلقى سي خونا يبيع في المروحه، tellement يشكر فيها المروحة قريب نمشي لبابا ونقول له بربي لوح ال climatiseur واشري مروحة من عندي. وبربي سؤال، تلفزة TV والقنوات الاخرى، شو معجبكم فيه السيد هذا يا اخي؟ ما لقيت شكون نجيبه باش يبيع لكم سلعتكم؟ خاطر ظهر لي السيد مش عادي، داخل بعضه شوي. كيفاش؟ شوفوا مع بعض. A few moments later. وبربي تحية ليه، خاطر بالرسمي جاب لنا حاجة ما كناش نعرفوها في المروحة اللي عنده، اللي هي المروحة متاعه فيها trois vitesses. سبحان الله، ديما اسوامهم خياليه. بربي كيفاش اسوامكم خيالية والبرنامج متاعكم اسمه دار العروس؟ وتحسوا مسكين فرحان بانه المروحة متاعه مصنوعة في تونس، تحسوا يقول فيها وفرحان منه. وبربي رسالة اخرى، راهو ظهر لي المروحة كلها نقد نطلعها ونهبطها، مش كان المروحة اللي عندي. والله ربي يهديكم، دمرتوني سخانه وزيد انتوما برشا. وبربي جاوبوني على النقطة هذه، حاب كان نفهمها. يا اخي وقت ما يحلكم تحطوا الاشهار نتاعكم، ما عندكمش وقت معين؟ لا، وتحس اكثر حاجة مشجعتهم باش يخدموا اللي هو التوصيل المجاني والى كامل تراب الجمهوريه. الكلمة هذه سمعتها يجي 20 مرة في شهر واحد، تحس يقول فيها ومتفائل. وهذا هو الفيديو متاعنا اليوم، وان شاء الله المسؤولين على الاشهارات هذه يفيقوا على وضعهم ويقعدوا يعديوا الاشهارات تاعهم في الماضي ساعة نتاع الليل. المهم كي تبدا العباد راقده، خاطرني والله يا الولاد كان حفظته الاشهار وليت نحلم به اصلا، وليت نحلم به وهو في بيتي قاعد يبرنش في المروحة باش يوريها لي ويقول لي التوصيل مجاني والى كامل تراب الجمهوريه. وان شاء الله يوصلكم النداء نتاعي.